اهلا بيكم فيديو جديد. النهارده اشارك معاكم فلوج لحاجات عملتها في شهر 11 و12. كمان شارك معاكم الكتب اللي قرأتها خلال الفترة اللي فاتت دي. هي مش حاجات كتير بس عشان كنت رجعت أقرأ تاني فحبيت أشارك الحاجات دي معاكم، وأتمنى الفيديو يعجبكم أو يلهمكم لأي حاجة جديدة. في شهر 11 كنت رجعت تاني لمشروع كنت بدأته أول السنة بس ما كملتوش. كنت بعمل مطوية كده عن سفرية قصيرة عملتها للإسماعيلية. وكنت استعنت بالصور والفيديوهات اللي أخدتها وأنا مسافرة، وبدأت أرسم منها. بس ركنت المشروع ده فترة طويلة فحبيت أرجع له تاني وأرسم منه كادر جديد عشان احاول اكمله او اخلصه. وانا لسه مش عارفة هيخلص على ايه او هخلصه ازاي. بس قلت يعني ارجع له تاني عشان اتحمس واخلصه. من اكتر الحاجات اللي بحبها ان انا اوثق الذكريات بالذات في السفريات او اللحظات زي دي، لان كل واحد يرجع لها بيتبسط تاني والرسم بتاعها كمان بيبقى ممتع. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle. من فترة كبيرة كده كنت طلبت كتب جديدة، وبعدين فضلت ركنهم مفتحتهمش، فقلت استنى افتحهم معاكم. يعني من شهر 7 كده بدأت ارجع تاني اقرأ. اقول لكم قرأت ايه برضو الفترة اللي فاتت. نفتح الكتب دي. في شهر 7 قرأت رواية من روايات جائزة البوكر اترشحت لقائمة قصيرة لجائزة البوكر، اللي هي رواية ميثاق النساء. كانت الرواية لطيفة الصراحة. في حاجات عجبتني في حاجات مش عجبتني. يعني كان شددني قوي الرواية ان هي اصلا بتتكلم عن الدروز، فانا ما اعرفش اي حاجة خالص عن الموضوع ده فقرأتها. جبت بقى رواية صلاة القلق دي اللي فازت بجائزة البوكر السنة دي. كاتب المصري محمد سمير ندى. معاها بوك ماركس كمان. حلوين، حلوة دي قوي. ودول كمان. صلاة القلق دي مكتبتنا الصغيرة في طهران. عجبتني. انا مش عارفة اي حاجة عن الرواية ولا عن الكاتب، بس كنت لقيت ريفيوز لطيفة عنها وشدتني، يعني ان هي في ايران.
تقريبا، فحابة ان انا اقرأها برضو. وفي دي وحدها شجرة الرمان، دي كانت اختي هي اللي رشحتها لي، فقالت لي ان هي جميلة جدا بس ممكن تبقى حزينة شوية، فحبيت برضو ان انا اقرأها، اتشجعت يعني. دول كده اول 3 روايات. نفتح بقى دي تقريبا كنت طلبتها تقريبا من وقت العيد الصغير وبس ما فتحتهمش. هي كلها تقريبا كتب، اللي انا فاكراها كانت كلها كتب تنمية ذاتية يعني. دي ضعي حد للتوتر قبل ان يضع حدا لك، كلهم عن التوتر تقريبا يعني. وكان في بوك ماركس تانية، اوفر ثينكينج كانت في بوك ماركس كمان. سماح بالرحيل ده كنت سامعة عنه بقالي كتير قوي، فقلت هشتريه بقى خلاص، يعني كل ما اجي اشتريه اتردد، فقلت هشتريه خلاص. اخر حاجة رقائق القرآن دكتور ابراهيم السكران. انا كنت بقرأه، الكتاب ده كنت بقرأه PDF، بس قلت اخلي اقرأه احسن من نسخة ورقية، يعني بحاول على قد ما اقدر اخلي وقت القراءة يا اما ميبقاش من شاشة، يعني يا اما بقرأ عندي كندل، ده الكندل بتاعي عندي من زمان قوي، كنت برضو ركناه، فبس قررت ان انا اطلعه وارجع اقرأ عليه تاني عشان اقلل وقت الشاشة شوية، لان انا بقعد على الشاشات كتير قوي، سواء للرسم سواء للقراية للاتفرج على حاجة. واشتريت بقى النسخة الورقية بتاعت رقائق القرآن برضو عشان بدل ما اقرأها PDF من على الشاشة ايباد او الموبايل، فاقرأها من النسخة الورقية. بس دول الكتب اللي انا جبتهم الفترة اللي فاتت، فان شاء الله هحاول اقرأهم، يعني هحاول اقرأ الشهر ده برضو، عاوز اقرأ حاجة، وممكن ابدأ برواية من الروايات دي واخد معاها كتاب من الكتب دي، يبقى لو قرأت رواية قرأت كتاب، يعني تنوع شوية، يعني حاسة ممكن ابدأ بواحدة شجرة الرمان دي، واخد معاها حاجة تاني مش عارفة اقرأ القرآن او برضو كتاب صغير شوية، ممكن ده بحيث ان انا اقدر اقرأهم على طول، يعني هشوف. بس ودي كانت البوك هول الصغنونة. هقول لكم قرأت ايه تاني. قلت لكم قرأت رواية ميثاق النساء، كانت لطيفة، وهي كانت بتتكلم عن الدروز الموجودين في جنوب لبنان، وهي البطلة فتاة درزية. فبصراحة العالم ده كان مثير ان انا اقرأ عنه او اعرف عنه، وما كنتش قرأت ولا سمعت عنه حاجة قبل كده، فتشجعت ان انا اقرأها. فهي السرد بتاعها حلو جدا، يعني خليكوا تقرأوا الرواية بسرعة، فكانت لطيفة. بعدها قرأت رواية الحرافيش لنجيب محفوظ، وكانت الصراحة ساحرة، يعني عجبتني جدا جدا جدا، يعني الكتابة من اول صفحة مش هتقدروا تسيبوا الرواية من ايديكوا. يعني نجيب محفوظ كتابته دسمة زي ما بيقولوا يعني، فخطيرة وجميلة على جميع الأصعدة، بس هتاخد وقت يعني، بس كانت ممتعة جدا بالنسبة لي، بالذات بعد فترة انقطاع عن القراية فترة كبيرة يعني، فدي كانت اختيار لطيف. شهر 9 تقريبا ما قرأتش حاجة، بس في شهر أكتوبر قرأت
سيمون دي بوفوار. قرأت الرواية دي صبيتان لتفترقان، وهي تعتبر قصة حقيقية بتتكلم فيها عنها وعن صديقتها منذ الطفولة. اتعرفت عليها من هما 9 سنين. مش هحرق لكم الرواية، هي صغيرة قوي بتخلص بسرعة، بس لطيفة يعني. ودي تعتبر أول حاجة أقراها لسيمون دي بوفوار. دي قعدت فيها برضو وقت طويل، يعني أنا مش طويل قوي، أنا كنت بقرأ كتاب تاني أول الشهر في أكتوبر، وبعدين ما قدرتش أكمله، فقرأت دي قعدت فيها تقريبا أسبوعين، خلصتها 1 نوفمبر تقريبا أو آخر يوم يعني. فكانت برضو لطيفة وصغيرة، فبتشجع إن احنا نقرأ أو نخلصها بسرعة. بس كده. في شهر 12 شاركت في معرض مطبوعات القاهرة، الدورة الستة أو النسخة الستة منه، تبع جاليري كايروبوليتان، وهو جاليري موجود في جاردن سيتي، ومهتمين بكل المطبوعات أو التصاميم اللي بتمثل القاهرة أو بتعبر عنها في كل حاجة. فأنا كنت مشاركة ببوست كارد وبوستر، تصميمين. والمعرض أصلا هو معرض سنوي كل سنة مع جاليري كايروبوليتان بيعملوا اسمه مطبوعات القاهرة. بيبقى فيه مجموعة كبيرة من المصممين والفنانين، ممكن ما يكونوش مشهورين قوي، بس كلهم بتجمعهم ان هم بيعملوا تصميمات او مطبوعات تعبر عن القاهرة. فرحت زرت المعرض عشان اشوف البوستر بتاعي، واشوف كمان بقيت شغل المصممين الفنانين التانيين. المعرض ده كمان يعتبر فرصة لأي مصمم أو فنان في إن هو ينشر أعماله أو الستايل بتاعه وشغله وسط مجموعة كبيرة ومتنوعة من الفنانين. وكمان ان هو الجاليري بيعمل دعاية وبيع للبوسترات دي، فهو فرصة لأي حد عاوز شغله ينتشر بطريقة كويسة، وكمان يتعرف على بقية المصممين أو الفنانين اللي موجودين، الشباب معظمهم طبعا، اللي موجودين في الوسط يعني، أو في الوسط الفني. البوست كارد والبوستر اللي عملتهم عن خالة الليفت، ويعتبر واحدة من ذكريات الطفولة بتاعتي. انه لما كانت مامتي بتشتري ليفت وارجع الاقيها شارية ليفت يعني، فكنت بعرف ان هي هتعمل مخلل، فكان بيبقى يوم حافل في البيت، فحبيت اعمله في بوستر، والبوست كارد دول يبقوا بيعبروا عن الذكرى دي. ساعة ما شفت البوستر ده وانا افتكرت بقى لما كنا بنروح عند بيت جدو وكان بيبقى دايما في مخلل، كل ماما انا خلاص انا عايزه مخلل نفس القصه. تقدروا تقتنوا نسخة من البوستر أو البوست كارد عن طريق جاليري كايروبوليتان في جاردن سيتي، أو عن طريق الويب سايت بتاعهم. هسيب لكم اللينك بتاعهم في الديسكريبشن أو في صندوق الوصف تحت الفيديو.